وسهلا بالجميع. شكرا جزيلا لكل المتابعين الكرام، ومرحبا بكم في شرح جديد وفيديو جديد. شرح اليوم سيكون على طابلة سامسونج T560. كتشعل غير سامسونج وتبقى واقفة. نجربو. بسم الله على بركة الله. كتبقى هكا ما كديماريش. ندير لها نضبط المصنع في الاول ونشوفو مشات مزيان تبارك الله. مشات مزيان نديرو الفلاش تاعو. بسم الله بركة الله. نطفيوها طفيان يعني ما طفاش ليك هكا. نجربو باش تطفى. طفاش هكا. ونضغطو على الزر الفوليم ناقص، زر التشعيل وزر الهوم في آن واحد. طفات قطعة تشعل زعما. زر التشغيل مع زر الفوليوم ناقص خفض الصوت مع زر الهوم في آن واحد. عندما تطفى نحول من الزر الناقص إلى الزر الزائد. طفات دابا نحولو هكذا. شكرا. من تحت الريزات ضوء الياس.
ينتهي شرحنا لهذا الفيديو. شكرا جزيلا لكل المتابعين الكرام، وإذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ودعمونا باللايكات والتعاليق. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.